بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامين بيسون ميم زبابا ثم كاف لام زبكل ثم كلب لام ألف زبلا ثم كلا سين واو زبسو ثم كلا سوف فا زبرصا ثم كلا سوف تا عين زبتا ثم كلا سوف تعر لام زبلا ثم كلا سوف تعلى ميم واو بيشمو ثم كلا سوف تعلمون نون سبنا ثم كلا سوف تعلمون آگے وقف ثم كلا سوف تعلمون